عييت ما نحشم بلاصة بنادم. لبسي القفطان عاوتاني، خلخال ذهبي والحناني، تخرج روحي من كياني، اجيني يا لالا. داك السلف فين نصيبو، خلا الصبيان كيشيبو، والحب قتلنا الهيبو، دروينا يا لالا. انا قلبي صغير والعينة عينك كبار. اختي غيقولي لي واش تلفتي على القاعة؟ يا السلام la famille، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، المهم حاولوا توصلوا هذا الفيديو ال maximum ديال like، شي commentaire يكون زوين بحالكم، ما تنساش ديك abonner كيف العادة، cliquer وجي حدايا تكيكي. الزواج في المغرب. مصطفى نوض نوض. لا خليني. ونوض. عيان خلينا فيرين. وانت ديما عيان. ونوض. لا والله انا نط. ونوض. تعطيني مليار والله لا نط. ونوض وصلني غير لدارنا. قولي والله. شوافة شوافة، شوفي لي يا مصطفى. على سبه فهمتي، باغي يرجع يكمل نعاسو اختي. ايه هو راه بان لي ماشي بوحدو. امجني اللقطة دازت البارح في برنامج بلانيت فوت، مسكينه ما فاهماش اصلا علاش كيهضروا. شكون اللي يقدر يعطينا التوقع ديال مصر ومنتخب البنين، الماتش اللي غيتلعب غدا في اكادير؟ كنتوقع ان شاء الله غدا 2-0. اللي شكون، بنين ولا مصر؟ المغرب. كوزينتك اختي، كوزينتك وما تخرجيش منها تيجيك العفو. يا أيها الصائرون، هل أنتم في الحب غارقون أم في ال privé لاصقون، أم أنتم مثلي طالعون هابطون؟ هذيك الاخرى طالعون هابطون ولل réaction فاعلون. رجع هكا. اسفني. هذه هي ديال داك الشاف ما شاف والو. ولكن شو نقولوا الحقيقة، الصراحة تقال، وراه ما فيها والو. شنو بغيتي نقول لك فيها؟ واش حمق؟ ضروري عندك شي صاحبك بحالو. شكون جاك مميز في اللاعبين هذا الماتش هذا؟ هو الصراحة تبارك الله عليهم كاملين لعبوا مزيان، ولكن تبارك الله بلاتي سمحيلي. ماشي مشكل. مالك اخويا؟ سولة واحد السؤال في الكاميرا الله يحفظك. شكون؟ ضد من كنا لاعبين خويا سمير؟ والله ما عرفت. شكون جاك مميز؟ ايوا صافي اخويا، والبنات تنقولوا لهم كوزينتكم، انت شنو غنقولوا لك؟ البنات قولوا له شنو بغيتو نتوما، فهمتي؟ الدراري شرحوا لينا. انتم الدراري كتبقاو حياتكم كاملة مشجعين فرقه وحده، ولكن علاش ما كتبقاوش حياتكم كاملة مع دريه وحده؟ واش الوفاء عنده شي معنى اخر عندكم؟ ايوا انت اختي راه ساهله، انت راه الفرقة براسها وفيها 11 لاعب. وصلت الفكرة؟ خوت راني مريض شوية هاد الايام، اللي بغى يزورني يجيب لي واحد 4 دانون وواحد السرايبيك وشي طرود الحليب، وما فيها باس عطيني واحد 200 درهم كمشوها ليا وحلفوا عليا راه تنحشم حالتكم ايامكم. ماك اخويا بغيت تحل الحانوت ديال تبقالت على دارنا؟ ها علاش مني كتفيق في الصباح ما كدوي مع حتى واحد؟ عقلي من كنفيق. خويا راه المشكل ماشي فيك، المشكل في ال batterie. طلع ليا في راسي شنو ندير معاه، جبدي معاه الزواج، t'inquiète غيمشي بوحدو، جبدي معاه غير الزواج. ايوا ولا دارها لك على قد فمك شنو تولي طالبه الطلاق ياك؟ كلشي دابا في المغرب كيقول نظرية العكاكز، ولكن نص فاهمه والنص لا. نشرحها لكم. كيقول لك يا سيدي ان المغاربة فيما كيبانوا العكاكز كيدي اللقب. مثلا كاس افريقيا ديال قل من 23 ايكامان كان جاتو اصابه بانوا العكاكز دينا كاس افريقيا. مرة اخرى في كاس العالم قل من 20 عام الحارس ديالنا يانيس كان جاتو اصابه بانوا العكاكز دينا كاس العالم. وفي كاس العرب عاوتاني مع التيسودان جاتو الاصابة بانوا العكاكز المغرب دا كاس العرب. يعني حنا عندنا الزهر مع العكاكز ملي كيبانوا. ايوا دابا شنو وقع؟ وناحي عاوتاني بان بالعكاكز. شي علاش تلقاو كلشي كيقول مبروك علينا كاس افريقيا، راه بانوا العكاكز اصافي. خويا على هاد اللعب اللي تنشوف عند الافارقة بان لي غيصيفطوا لنا الفرقة كاملة ديال العكاكز. كنقول لكم بعدو من خوكم راه هشيش دغيا يتفرتت. ها نتوما في العصا. قول لي حكيمي سبابو في عذابو. يا لا وشو على تمجنينه كي دايرة عند الركراكي سبحان الله. كعبه كاس العالم تعطبولو كاع اللاعبيه، كاس افريقيا هما بدينا بالسيساء وناحي ومازال العطي يعطي. الله يا غا الله يا اخي. دابا شنو ندخلو حنا في ال milieu؟ نجيبو نجاة عتابو الكيسان ديال الطلبة. ارلي كاسي ارلي كاسي. انت اللي عبرتي. لا ولكن سمح لي الطلبة كاع ما كيكون عندهم البراد. ماسينا خاصو trottinette باش يشد هادو. الله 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 الله. مشينا فيها مشينا فيها مشينا فيها نيشان. لا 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 لا، خاص القجع يركب له التيربو في دارو، فهمتي؟ حكيمي ومزراوي كيطلبوا الحكم يعطي الصابيري صفرا حيت غير تالف في ال terrain. الحكم هو القائد اشرف حكيمي الان، اشرف حكيمي الان في نقاش مع الحكم. يبدو بان هناك بطاقة صفراء تخرج. اذا اسماعيل الصيباري يتلقى الكارت الاصفر. الحكم هو هاد اللقطة هادي طيراتني. ولكن راه الحكم كان غيعطيها للكعبي، الكعبي الزغبي مسكين ما داير والو. دابا علاش كتصيفط غير شوفها مرة واحدة؟ علاش؟ واش انا غنسحر لك؟ ما فهمتش انا. كيقول لك احقا غتعمر لك ب stockage، خليني نعمر stockage. انا باغي نشوفها، انا باغي نشوف مزيان. انا عندي مشكل في النظر، انا التصويره نقدر نشوف نبقى ساعة وانا كنشوف فيها، نقدر نمشي ناكل ونرجع نشوف عاود. ولا تزلقات ليا بقى نقول لك عاود تصيفط لي، اما انا مسح نمرتي الا نبقى تصيفط ليا بحال هكا الفيديو ولا التصاور. اسمح لي خويا، لا خويا ما فهمش انا. وانت علاش كتجي تشوف مرا؟ واش انا نسحر لك؟ شوف وجهي كي داير. انت راكي عارفه صيفطي لي انا، معليش انا الثقة، انا ولد. شوف واش هذا وجهي يسحر لك؟ الله يحفظ لك الوالد. يلا راكم تما. دابا علاش كتصيفط؟ يا ودي اخويا قال لك راه الثقة جريمة، فهمتي؟ لا ثقة في ولاد عتيقه. لا لا لا. دابا بغيتي نعرف انا ما فائدة داك الحجاب وانتي محشيه في وسط الدراري؟ شنو المعنى؟ شنو بغيتي زعما توصلي لنا؟ شنو الفكرة اللي بغيتي توصلي لنا؟ لا حول ولا قوة الا بالله. والله ما شفتها حتى هي وفهمتي وغترمش، فهمتي؟ شفتها حتى هي وغترمش صافي. غاعطيونا داك الكاس لبلاد بلادنا ونديرو فيها ما بغينا. طبعا يحتاجون في هذه اللحظات بداية وجود تدخل من طرف اللاعب ادم مسينا. هذه الاعادة امامكم على الصورة. طبعا يحتاج، وهي من تتشوفها من هذه الجهة هذه كتبان لك بيلانتي. انا براسي قلت بيلانتي، ولكن فاش تشوفها من الجهة الاخرى ترى اللاعب ما حط عليه يدو نوا، فهمتي؟ نوا يطيح، والنية ابلغ من العمل كما عارفين، حيت نتوما عارفين الافارقة واخا تكفري عليه اللهم بارك داك البنية الجسمانية اللي عندهم غاتيوقف معاك حجره، ولكن هو نوا ما كانش خاصك تنوي. عطاونا دا حقه. حريمات احسن لاعب بصح. علاش ما يعيطش ليه؟ حاليا علاش ما يعيط؟ واخا يصرفقوا كاع، واخا وعلى شعب عندنا مفربل. عرفتي دابا الا مشينا تتقصينا يقول لك كون عيط الحريمات كاع ما نتقصاو كون ديناها. يا ربي دير شي تاويل الخير يا ربي، فهمتي؟ الخيانة في المغرب. بغيت غنعرف علاش كيبقى فيك الحال فاش ما تيجاوبكش. واش دي النوبة يا صاحبتي؟ راه داكشي بالارقام. انت شكون بحالك دايرك في la liste d'attente d'attente متفاهمين شوية، راه الخدمة هذيك الله يحسن العوان. الله يعينك. قولي لا اختي اللي يجيب اللي يفهمنا ويعطينا اتساع. كاميرامان ميكروب. وشوف اخويا شي شوية لداك الجي، وشوف شي شوية لداك الجي. الركراكي الان. ما imposer style. الكره كاملة في première mi-temps ديالي remarquيت. شنو غنبقى انا لاعب باغي 3 points؟ انا باغي انا نقصر، انا مع انا البرصا، انا باش نقصر. انا ربحت 1-0، سالات سدات. شو انا ما نقول والو، فهمتي؟ اراو كان شو يدير لعبك اخويا. ما بغيناش حنا نشوفوا الكره، خلينا نشوفوا العفن، فهمتي؟ اربح اربح. فاش كتمشيو تدفعوا ال CV؟ السلام عليكم اختي، كيف بغينا ندفعوا ال CV؟ غادي نجي غادي. هذا CV. اجي ودخلوا، مازال خصنا الناس. علاش نتوما كتخدموا؟ اه. ميني ما تيقش. حنا موالفين كندفعوا، فهمتي؟ عينا بالدفيع، صافي مابقيناش غادي نخدموا، ما في كندفعوا، صافي بنادم ما كيعيطش لينا. عمرك شفتينا انت؟ لا، عمرنا جينا هنايا. يلا دخلوا. لا صافي. ما بغينا ندفعوا ولكن نخدموا. ما لا. بقيناش باغيين نخدموا. لكن نتوما باغيين، حنا ما باغيينكمش. حنا صافي علينا من الدفيع. حنا بالنسبة لينا هذاك الدفيع ديال كل نهار صافي، هذاك راه خدمة بالنسبة لينا حنا. صافي هاك اختي، الله يرحم والديك، شكرا. لوحوهم لوحوهم، كنمشيو لوحوهم في ال poubelle هاكم. ايه، قالك الفاهم يفهم والقاري يتهجى، فهمتي؟ فضيحة تحكيمية في الماتش ديال المغرب وطنزانيا اليوم. الحالة الأولى، اللاعب ديال طنزانيا استعمل القوة المفرطة في التدخل من الخلف على ابراهيم دياز. القانون ديال l'EFAF هذه كتسمى intervention avec excès de force، تستحق البطاقة الحمراء المباشرة. نفس الحالة كذلك غيتعرض لها الزلزولي، تدخل على الرجل وماشي على الكرة، كنظن راكم عارفين هذه اللقطة هذه. الحالة الثانية، intervention ديال ال gardien hors la zone ديالو. la loi 12.1 في القانون ديال l'EFAF عاوتاني كتقول لك هذه بيلانتي لا غبار عليها، الحكم ما سيفلاهاش وما رجعش للفار. نرجعوا للقطة ديال ماسينا، كما كتشوفوا في الصوره، شوفوا la posture والرجل ديال المهاجم ديال طنزانيا. اللي قلت لك. déjà بدا كيتوجه للارض باش يطيح، alors que ايد ماسينا ما مسرحاش، ça veut dire مازال ما تابليكاتش هذاك le pouce، وهذا في القانون ديال كره القدم كيتسمى la simulation. الحكم كان خصو يوقف ويعطي بطاقة صفراء للمهاجم ديال طنزانيا واللي غتكون الثانية وخصو يخرج بحمراء. ندويو دابا مع الناس اللي ما عندها حتى شي علاقة بالكرة واللي فجاة لبسوا عباءه الاخلاق وقال لك لا حقا والواد بغينا نتاهلوا ولكن بغيناها حلالا طيبة والقجع والكولاسه و bla bla bla. الله ما كيدويكم على الحقد والبغض. الا كنتو بصح مغاربه، غادي نفكركم في 2004 وفي 2006 و2008 و2012، شحال من عام وحنا كنعانيو من l'arbitrage، شحال من عام وحنا قولها لهم كنستحقوا أخويا. نتاهلوا، نستحقوا نربحوا في ما ماتش ما جوج ما 10 ما 20 ما 100، وكيجي شي arbitre يسكيك للخصم. فيكتو دابا ولات حلالا طيبه. فضيحة تحكيميه في الناس بعدا اللي تتفهم في الكره، فهمتي؟ هذا تا الا جيت تناقشتي معاه بنادم فاهم عارف شنو كاين. يجي واحد راسو مربع تيتفرج غير من المنتخب للمنتخب، يقول لك بيلانتي، وهو كاع بيلانتي اخويا وما تسيفلاش. سعداتنا سعداتنا وبصحتنا، حتى حنايا ما بكينا وشكينا، ها كانوا تيعقلوا علينا. شوفوا مع من عايشين. كيفاش كانت النتيجه؟ خويا ظلمناهم، ما عطيناهمش بيلانتي، بيلانتي ديالهم اخويا خصو تعطى لهم. ديال من بيلانتي؟ ديال طنزانيا في اخر الدقائق. لا، واش انت كتهضر من نيتك؟ واش كتهضر من نيتك؟ كتقول واش انت مغربي ولا؟ سؤال، واحد السؤال. شي صحفي. خويا واش تالف ولا موالف؟ ها يقول لي. اخويا السؤال. لا، هو كتهضر انت كتقول هذه الهضرة دابا، كتقول بيلانتي. لا، اشرح لينا اشرح لينا، الله يرضي عليك. اسمح لي، واش كنتي خدام ولا تفرجتي؟ انا استاذ، شوف، انا تبعت المباراه، ما كاينش بيلانتي، ما كاينش هاد الهضره. ما شتيش بيلانتي في اخر الدقائق؟ لا، شنو اللي خلاك تقول هاد الهضره؟ شنو اللي خلاك تقول هاد الهضرة هذه؟ حيت انت كنت طرا لك بحالهم، ما كنتيش تحمل راسك وطرات لك من شي مره. لا، ما كاينش فيها بيلانتي ولدي، الله يرضي عليك. ما انت بديتي كتقول شي هضره من راسك. كتفهم انت في كره؟ كنفهم في كره استاذ، ما كاينش بيلانتي، كاين حكم كاين، ولكن انت ماشي مغربي. انت ملي كتهضر بحال هكا ولابس هاد ال tenue ديال المنتخب وكتهضر بهاد الهضرة هذه وكتشكك في ناس. انت كتقولني شي حاجة انا ما قلتهاش. الله يرضي عليك. انا ما كنشككش في المغرب. بغيت غير نفهم انا دابا، واش بنادم واش معانا ولا مع غانا؟ يا ما حنايا حتى حنا بيلانتيات ما تصفروناش، واكبر دليل في كاس العالم 2018، هذيك بعدا نسخه بوحديتها، عاد نشوفوا كؤوس افريقيا. جيتو شالينا حنايا في بلادنا، وبنادم تتلقى مقطع تيكيه وداخل ال terrain ولابس ال tenue والروباله ومحيحه، ويجي عندك في الاخر يقولك ظلمناهم ما عطيناهمش بيلانتي. سمعت الوالدة كتقول للضياف التربية ماشي بالعصا، قصدي. مشكلة ياك الوالدة، ها وديك الصندالة نسولوها تمسخك. القجع نهار غيتقصى المغرب. اخوان، لا عنده شي بلاد يمشي يقصد، راه جاي رمضان والتيرانات بغيناهم المائدة الرحمن. اخوان. يلا اخوتي يلا الله يرحم من زار وخفف. يلا يا ودي ما نتمناوهاش وما بغيناهاش، فهمتي؟ يا ربي غير هادي. المهم الخوت وصلنا la fin ديال la vidéo، ما تنساش ديك like، دير شي commentaire يكون زوين بحالك، ما تنساش تدوز عندي على انستغرام و peace ليكم.